رايك. ما قد لي كيقتلني في العالم قد لي كتقول لي رايك، زعما رايي يهمها. رايك في الراجل اللي كي يتفرج في الافلام الاباحية كل مرة فاش كيبغي يجامع، وهذا الشيء مسبب لي قلق، مع العلم اني زوينة وفاهمه. اشرفي اشرفي، دابا تصنتي، يا يتفرج فيلم اباحي وينوض لك يا ما ينوضش لك. عزلي عزلي، شنو غنديرو دابا؟ حنا ما شفناهمش هما كيشفروا، شفناهم هما كيتفازوا. اشرفي العلوي، راجلك psychiquement عنده هذاك الشيء، نستروه مادام ما كاينه خيانه، ما كاين عنف، ما كاين تقصير، ما كاين قلة الاهتمام، ما كاين حتى شي حاجه. شي حاجة بيني وبين راجلي، كلنا عيوب. علاش حنا باغي نحل العيب فيه؟ علاش ما يمكنش. راه بوما تاتي كيفاش رايك؟ راه خاصني نكون انا كنتفرج في الافلام الاباحية الا كيبغي يكون اني راي. ما فهمتش. وتي مال وتي مصيبة كحلة. واش بخير وصافي؟ الحمد لله جات في الافلام الاباحيه. راه نعاود لك تبكي، راه كاين اللي كيقول لا تهزي في التريه. واش كنتي كي غتلاصقي في التريه؟ سيري خلي سيري، راه اقل ادراج عندك، قسما بالله لا كامل الاوصاف هذاك عندك. نعاود لك تبكي، اش كاين؟ راه كاين اللي كيقول لها تشقلبي سيري، راه حشمت نقولها قد راسي، والله تنقولها قد راسي في هذا الليل. الحمد لله وشكري جات في الافلام. طلع لي تعليق، قالت لك انا كنعرف، كنتي تعرفي كاع ما تقولي هادشي. وزوينه مسكينه. دابا هما بزاف العيالات كيصحاب على ان الزين معيار على انني نتشهاك. non، راه ما يمكنش. راه شتي دابا ملي كتكوني مرتي راه خاصك تحيدي الفكرة انك زوينه، فهمتي؟ خاصك طيحي على النقاط الضعف ديالي.